بسم الله الرحمن الرحيم. يا حل المشكلات يا حي يا قيوم، يا شافي الأمراض يا سلام يا مؤمن يا شافي الأمراض، يا حل المشكلات يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض، يا مصور يا مفيد يا شافي الأمراض، يا مدبر يا شديد يا شافي الأمراض، يا حل المشكلات يا تواب يا أواب، يا شافي الأمراض، يا باعث يا وارث يا شافي الأمراض، يا نفاح يا مرتاح يا شافي الأمراض، يا حل المشكلات يا طالب يا غالب يا شافي الأمراض، يا حسيب يا بديع يا شافي الأمراض، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا مفيد يا مدبر. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا معيد يا مبيد. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا منيع يا سميع. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا بديع يا قريب. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا ملك يا قدوس. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا جبار يا متكبر. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا وكيل يا كفيل. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا حكيم يا قديم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون.
المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب، صل على محمد وآل محمد، وأغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك، يا حي يا قيوم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية، وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين ويا مفرح المحزونين أغثني أغثني أغثني.
توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري. يا ربي يا ربي يا رب، يا الله يا باسط يا رزاق، يا فتاح يا كريم يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يا حل المشكلات يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. فصل اللهم على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارزقنا توفيق الدعاء والقبول. وارزقنا توفيق الدعاء والقبول يا أرحم الراحمين. يا حل المشكلات يا حي يا قيوم
يا شافي الأمراض يا سلام يا مؤمن يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض يا مصور يا مفيد يا شافي الأمراض يا مدبر يا شديد يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا تواب يا أواب يا شافي الأمراض يا باعث يا وارث يا شافي الأمراض يا نفاح يا مرتاح يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا طالب يا غالب يا شافي الأمراض يا حسيب يا بديع يا شافي الأمراض يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا مفيد يا مدبر الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا معيد يا مبيد الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا منيع يا سميع الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا بديع يا قريب الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا ملك يا قدوس الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا جبار يا متكبر الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا وكيل يا كفيل الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا حكيم يا قديم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب، صل على محمد وآل محمد، وأغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك، يا حي يا قيوم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية، وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين ويا مفرح المحزونين أغثني
توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري. يا ربي يا ربي يا رب، يا الله يا باسط يا رزاق، يا فتاح يا كريم يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يا حل المشكلات يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. فصل اللهم على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارزقنا توفيق الدعاء والقبول. وارزقنا توفيق الدعاء والقبول يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا حل المشكلات يا حي يا قيوم يا شافي الأمراض يا سلام يا مؤمن يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض يا مصور يا مفيد يا شافي الأمراض يا مدبر يا شديد يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا تواب يا أواب يا شافي الأمراض يا باعث يا وارث يا شافي الأمراض يا نفاح يا مرتاح يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا طالب يا غالب يا شافي الأمراض يا حسيب يا بديع يا شافي الأمراض يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا مفيد يا مدبر الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا معيد يا مبيد الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا منيع يا سميع الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا بديع يا قريب الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا ملك يا قدوس الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا جبار يا متكبر الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا وكيل يا كفيل الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا حكيم يا قديم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني
توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري. يا ربي يا ربي يا رب، يا الله يا باسط يا رزاق، يا فتاح يا كريم يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يا حل المشكلات يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. فصل اللهم على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارزقنا توفيق الدعاء والقبول. وارزقنا توفيق الدعاء والقبول يا أرحم الراحمين. يا حل المشكلات يا حي يا قيوم
يا شافي الأمراض يا سلام يا مؤمن يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض يا مصور يا مفيد يا شافي الأمراض يا مدبر يا شديد يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا تواب يا أواب يا شافي الأمراض يا باعث يا وارث يا شافي الأمراض يا نفاح يا مرتاح يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا طالب يا غالب يا شافي الأمراض يا حسيب يا بديع يا شافي الأمراض يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا مفيد يا مدبر الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا معيد يا مبيد الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا منيع يا سميع الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا بديع يا قريب الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا ملك يا قدوس الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا جبار يا متكبر الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا وكيل يا كفيل الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا حكيم يا قديم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب، صل على محمد وآل محمد، وأغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك، يا حي يا قيوم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية، وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين ويا مفرح المحزونين أغثني أغثني أغثني. توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري، يا ربي يا ربي يا رب، يا الله يا باسط يا رزاق، يا فتاح
الله يا كريم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يا حل المشكلات يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فصل اللهم على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارزقنا توفيق الدعاء والقبول وارزقنا توفيق الدعاء والقبول يا أرحم الراحمين.